بسم الله الرحمن الرحيم، حياكم الله متابعينا الأعزاء من قلب الكواليس، من قلب الكواليس. بس يا طليس، ما شاء الله تبارك الله، منطلقين إلى إن شاء الله إلى مستورة. يا هلا يا هلا، يا حي الله أبو فهد، كيف الحال؟ طيبين من بعيد ها؟ سلام نظر. ايه ما شاء الله تبارك الله. ارحب يا ابو محمد عبد الله العمودي، الله يبارك لك كفراتك الجديده. ما شاء الله. ظافر تيربو، ايوم سعد، ما شاء الله. كيف الحال؟ طيبين، حيهم. والله انا اعتذر، أنا اليوم متأخر عليكم نص ساعة. هو نص ساعة. شوف ساعة. لا هو نص ساعة. ساعة. طيب ساعة أوكي، بس ليش تأخرت؟ الله يسخر. عشان أعبي لكم الأشياء حقتكم، الدوافير والأمور هذه كلها. ترى رتبت القلص هذا. أنا عارف. أوكي انتبه. هلا أبو أحمد. محمود هذه ما أسمعك. أقول حركات محمود هذه ما إيش هي حركات محمود؟ نص ساعة تخليها ساعة، هذه ما. يا أخي والله عشان أعبي الدافور. اي والله. محمود يلا الشباب جايين، باقي ابو يوسف بس ورانا. سلام ورحمة الله. مبروك على الكفرات. بارك في عمرك. الله يعطيك خير وشرها. الله يجزيك خير. كيف الحال؟ طيبين؟ الله يسعدك. مستعدين للاجواء الجميله والمرح والفرح؟ ان شاء الله مستعدين. ان شاء الله مطر. ان شاء الله مطر باذن الله. دام محمود مو معانا اليوم ان شاء الله بتمطر. طالع يمكن اخر الليل او بالله من الساعة 2 وانا برا. احسنتم. هذه عادات قناة القوة الدفع الرباعي واعضائها، لكن رئيسها طلع ملوح. من امس انا مغسل السيارة وديت البحث. ما شاء الله، مبروك على الفحص الدوري يا ابو احمد. لا ونصك هذه كمان، شوف وكالة. اي وكالة ويك. يلا مرة. هذا عشان التير. نعم هذا الصح. انا اليوم ترى بتفرج بكره ان شاء الله. انا بخلي اللي من برا جاي من برا ياخذوا راحتهم اليوم. ياخذوا راحتهم. أي. يلا نستمتع. اذا احد عنده شيء او استفسار او شيء عادي، يعني نفيد ونستفيد. كلام كبير والله. اتواصل مع ظافر. ايه احط رقمك ولا لا؟ لا ما اتواصل مع ظافر، وعنده ما شاء الله تبارك الله طيس باسمه. ظافر معروف. اسمه طيس ظافر. اي والله. اهم شيء انكم شاهدين باسمه. اي طبعا. بس انا ما لحقت. اللي هو الطعس، اللي هو غرب الخامسة. نعم. بس انا ما لحقت هذيك الايام. والله ما لحقتها والله. كان وقعت معاه. اوه يا اخي مسكين يا اخي والله. يا ماشي غيره. يلا توكلنا على الله. حتى وجهك مو راضي يسود. السلام عليكم. طلع ظافر هناك. ايه وبرضه في مستورة. ايه وقع. والله وقع توقيع جامع. ايه 5 وقعات. والله 5، لا مو 5، 3. ايه والله الحمد لله على السلامة. لا 3. وجد يا اخي والله نقول هذه قلنا. يا اخي 3 يا اخي. طيب تبغى المتابعين يعرفوا ايش الموضوع؟ لا. انا نص توقيع انا. ما كمل التوقيع. ايه الحمد لله. يلا توكلنا على الله. ابو يوسف هنا ورايا. يلا وصل. يلا توكلنا على الله. الحمد لله إلى مدخل الطعوس. هذه الأبراج اللي تكلمنا عليها في المقطع الماضي، تقطع من عندها 15.2 أو 15.6 كيلو إلين قدام يجيك مدخل المسجد. أبو أحمد، أبو يوسف، وهذا أبو محمد الله يبارك له، وأبو فهد، وأنا وساهر، والشباب اللي سبقونا جوا واللي حيجي بكرة إن شاء الله. يا سوسو كيف الحال؟ يوه كلمة ولو جبر خاطر. طب نظرة والسلام. ولا سلام من بعيد، ولا رسالة يا هاجر يا الدفاع البريد. الله أخي يا شيخ أتعب أنا. بس هذا اللي فالح فيه.
ايه قلب. يلا خير. السلام عليكم. كيف الحال؟ الامطار ان شاء الله. شوف ما شاء الله. شوف ما شاء الله. والله جالسه تهتن الان علينا. ما شاء الله ما شاء الله. اشوف وجهك ما شاء الله حلو ما شاء الله. يا رحمه يا رب. امين يا رب. الغطا حق هذه طايح تحت السياره ترى. تحت مره. ايش منك مدير على ايش؟ مدير اجيب لك الغطا. يا اخي اقسم بالله انتم لا تقدرون المدير. ابو يوسف تقدر المدير؟ والله انا بعض الاحيان احترمه وبعض الاحيان استغفر الله العظيم. لا احترم كيف. والله لك الاحترام ولك التقدير. بس اهم شيء لا تحسب علي. ايش ليش؟ لا تحسب علي اذا غبت ولا شيء. اي والله اوريك. أيوة. انا يا ابوي انا 35 ما يهمني. الله يوفقك يا محمد. وعش يعني الله 15. يوفقك يا اخي اديني واحد. يا شو اللي يعني ما شاء الله تبارك الله. لي ايش؟ هواء كان عندي هواء الغطاء جاري تعبي هواء. القربه؟ اللي كله ما ينضبط. اوف لي الريديتر؟ 10 الحين. ايه من جد اديته غطا غطا اصلي؟ اصلي. ايه مره الليل طب هل هذا شيء كويس ولا مو كويس؟ هذا كويس لانه هو يعبي هواء هنا دحين لما تشتغل المروحه قبل ما تشتغل المروحه ايه تلاقي اللي ايش؟ ايه مضغوط. مضغوط. مضغوط ايه لما ينضغط هنا يفك ايه الغطاء يفك مويه ويفك هذا ويسحب يطرش ولا يودع القربه؟ ما يقدر فينا. هذه قربه المفروض انها اصليه. والله وكاله. الله يبارك لك. يلا بس اهم شيء انك مبسوط. دع اول مره يدعي. اي والله اول مره. الله يبارك فيك يا ابني. جزاك الله. هاي تركي ايش الطبخه اليوم؟ تركي ايش الطبخه اليوم؟ مبخر. والله الله يبخر ابليسك. روح يلا ورط والله ورط. ولا راحت الخرقه. كفو. هز العيال هز العيال. انزل الحديد. افتحها. يا الله. يا ربي يا رب. طرنت يا ولد طرنت. ايوه خليك شديد. كابو ابو فهد. السنابة راحت راس طيب. ما شاء الله. والله كيكه والله كيكه. والله تسلم يدك. شايف؟ تسلم يدي. عشان كذا قلت لكم صح الواحد. يا عيال انا قطعت البصل. مين؟ تيتا هذا الاجتهاد الخاطئ. هذا الاجتهاد هذه ملعقة الخاطئ. الظافر ايش دخلك فيها انت؟ لا يطلع عينك. شوف شيء العشاء. ترى اسمع. خربت الكيكه يا ابني. يزر مالك ورقه دقت عليه. الله يا والله ما هذا اللي سوى الكشنه. مين اللي سواها؟ طيب وخلي مين حيبدا عشان ناخذ تركي اقسم قلت بسم الله. ما في سكر يا سواء. كيف؟ ايه رايكم يا عيال ترى؟ انا الرد انا ابغى مكرونه احسن. تركي انا ابغى مكرونه. المكرونه الحين بقوم اصلحها. ناقص سكر. كيف؟ السكر ناقص. تمام انت جيعان ما اخذ رايك. والله السكر ناقص والله. ناقص مويه شويه. لا ممتاز. تركي المويه خفتي نعجن. روح الله لا يشتكر لك روح. راح سري. لا خلاص انا هنا الدفعه. طب اسمع اقسم يا سعد بالله اقسم صفرتين عشان ناخذ راحتنا يا اخي. من النص ما بقي الا واحد بس. خلاص انا نص يعني. اجلس يا من النص اقسم الصبر. يا اخي التربيه يا اخي. بسم الله الرحمن الرحيم. والله منورنا اليوم ابو رهف. يا هلا والله يا مرحبا اعز من يجينا. حيا الله ابو خالد. الله يحييك. كيف الحال؟ كل بعد الدرج. كل الله يجزاك خير. تقدم ويتقدم اللعيب ويتقدم الطبخة الثانية.
النقار الدب. يا الله ايش يا الله ايش يا الله محروقه. احلى شيء. كاف ابو تريكه يعطيك العافيه. يلا قوم قوم انت ما غسلته. يلا روح روح روح. يلا احنا اكلنا. يلا يلا احنا اكلنا وتشارك مره ثانيه. ابراف ابراف يلا. لازم تذوق لازم. ما شاء الله تبارك الله. بدأت الأمطار الآن على الخيمة. للأسف أنا عندي مشكلة في الخيمة، عندي الباب حقها انقفلت، خربت السوستة حقتها وصارت تقفل، اضطريت أجيب الشراع هذا. أرحب يا الذيب يا مدير أرحب يا الذيب. خلاص كل شيء تمام عندك؟ أموري تمام، حاطط شراع خارجي، أموري تمام. تعرف انا استاذكم قاعد اطالع المريض ولا شيء. الله يحييك. أمورنا إن شاء الله تمام، ضبطنا الخيمة كاملة بهذا الشراع. يلا ناموا ناموا يا ورعان. يلا يا أبو يوسف يلا وراكم بكره طابور. زكريا نبدأ الآن. نسلم عليكم من مساء يوم الخميس. فيه هتان بسيط وخفيف إن شاء الله، ربنا يكرمنا به، وأتمنى إن شاء الله أن مقطع الكواليس هذا يعجبكم أكثر. وننام الآن ونبدأ إن شاء الله بكرة التطييس وتصوير المقاطع الجميلة اللي أنتم تحبوها. يلا تصبحوا على خير، يا أمان الكريم. يلا باغتنا المطر والله. أبا في تهريب يا ولد. باغتنا مباغتة والله. هل تصمد ولا ما تصمد؟ ايش الكلام هذا؟ ايش الكلام هذا؟ اهل اللعبة الشعب بدأ يفقع بسياراتهم، والله فقعوا كلهم. صامل يا ابو عبد الله، صامل تجلس في الخيمة؟ كفو والله ابو عبد الله. تعال انا خيمتي محصنة الحمد لله، ماني جايك. الى الان الوضع تمام. يعني شوية تهريبات خفيفة، لكن الآن وضعي الحمد لله أوكي. كفو. فرصة يا أبو يوسف. إيش؟ عطوا سداح. إيش رأيك ولا أبو عزام؟ والله مستغرب صراحه. عطلكم أنا قاعد آخذ لكم صور وماني عارف إيش. اول يوم الزلفه طقطق علي فتك ودحين بجيت هنا تغرب. 16 انا 18 يا رجل. محمود هيا انزل. والله انزل. أنت إيش جابك يا أستاذي الفاضل؟ بعطيه نوفر من السياره قاعد تطلع تتحرك. ما يذاب. ارفع بزازه طيب. لا خليه اسمع، خليه بس ينسم. انا اكسب زيكم. حلو. الساعه. ولو واذا ما طلعت يا شيخ لكم علينا الليل. طيب واحده بالغلط. يا معتز صرت انت حصري في الكواليس، الله يعينك. ايش في خير؟ بس يشيك على الهواء بس برفع ضغط الكفرات ل 20 كان 25. ايوه كان 25 تبغى ترفعوا ل 20. ايوه هذا الكذب لما تكمل. يا اخي كل العيال صاروا محمود. كلهم محمود. والله. 10 4 قوم 40 يوم صار من 10 ربع 30 يوم. يا ماجد ما الذي تفعله؟ اني اطبق العفريت لكن لا اعرف كيف اطبقه. فك حق الزيت. خليته ينزل بس ابغى ينزل زياده. فك حق الزيت تحت. ايوه هذا. طيب اوكي فكيته. ايوه هذا فك كمان. الف زياده يعني. اي لف زياده بعدين اضغط. اي لفها زياده مره. جي على ابو يوسف. ايش فيه قل لي؟ تعال صور. شوف قال لي تعال شوف لي النعاس. شوف المفاجاه العظيمه.
ما شاء الله تبارك الله. الفلتر فين ولا جاك فين؟ ما شاء الله هذا شيء جميل والله. يعني دحين الاداء حيفرق. ها؟ مركب مثبت سرعه؟ ايه ما شاء الله الله يبارك لك. نفس المحل اللي ركبت عندك. ايه شايف. ايوه باقي شويه ايوه عصب عشان يطيح زياده. نزلك. اي والله شوف والله غبي والله غبي والله. يستاهل المقطع. يستاهل. ايوه والله يستاهل. يستاهل. يلا خلاص هننزل لهم اياه. والله غبي والله غبي. ها كيب جوينج يا اخي قاعد يقول لك كيب جوينج. كيب جوينج. يلا علق عليه. ايوه كمل don't go back. تعال ملوك تعال ملوك. لا يلا give him the instructions. لا علق. علق يا اخي اسمع كلام ولد اخوك. يا اخي مو ولدي. مو ولدي يقول لك. ولد اخوك. لو علقت راح اسوي لك شيء ها. تعرفت على كم؟ عندك فيز اكبر؟ والله يعني رباط. ما ادري والله. تعال فر هنا تعال. معتز تعال فر هنا شوف دور يمكن تحصل. يعني نخلص من كواليس معتز يجينا كواليس ماجد. ها واتس رونج. خرجه من غير كواليس ما يخرج. صح والله صح. واتس رونج. سمن تراب دخل بين الجنط والكفر. التاير والريم. والريم. اي what are you doing? What are you doing? Making what? A hole. A hole? What does it look into? It's look like small hole. Yeah, I know, but it's big. Not deep. You will make it deep? I'm trying, yeah. Trying. What's that police doing? I wish he was trying to get himself stuck. تركي اقول له ايش قاعد يسوي تركي؟ الطليس قال ان شاء الله انه يعلق. تركي ابغاك تحفر شويه. والله خرب الولد والله الولد جاء من بريطانيا مدري من كندا ما يعرف كلمة كيف الحال. تراب ما يعرف. والله صار يقول طليس وصار يقول حكي لغات والله ورع هذه ما كان يعرفها اقسم بالله. محمود خربك صح؟ ها؟ انا اللي خربتك مو محمود؟ ايه؟ انت جيت من بريطانيا ولد كويس. بس محمود مو محمود هو اللي علمك كلمة ورع؟ لا انا من زمان فاكره من بريطانيا. لا ما كنت اعرفها من بريطانيا. لا ما كنت. لا كنت. ابوك قال لي. لا كنت اعرف. بدأت اسمع كلامه انا ما كلمته. ما كلمت مين؟ هو يسميني طليق وورع كل شويه. مين؟ ابوك؟ ايوه. ابوك يقول لك يا طليسه ورع؟ بكلمه. يا ماجد ولدك قاعد يشتكي منك. ايش يقول؟ يقول لي بابا لما يكلمني يقول لي يا طليس يا ورع. لا ما ميت هذا الكلام. لا ناوي يتبلى علي امام القناه. متابعين الوسخ هذا. يلا حتطلع ولا كيف؟ بالله يا ابو عزام اعطيه قاطع على الطائر وهو قاعد يحفر. عيد خليني اصور وجهك. متابعين اخاف عليك. لا لا stay here stay. اعطيه واحده. اعطيه
ما شاء الله تبارك الله. ها ملوك. ملوك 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 ملوك. كيف ما شاء الله تبارك الله. سي ما شاء الله. ما شاء الله تبارك الله. الله يعطيك خير ويكفيك شره. قولوا ما شاء الله يا اخوان. قول ما شاء الله يا وسخ انت وشعرك المايل. انا بالعنيه مميز. اعطيها واحده. بالعنيه مميز. ليش؟ هذه الحركه مين يقدر يسويها هذه؟ تركي والله بس. والله بس تركي. معوض خير ابو سعد. شفت المليح لما يصحى من النوم؟ ايه لا باين. ايوه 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 في زبون في زبون. يا ماجد اربط حزامك يا طليس، مليون مره اقول لك اربط حزامك عشان لا سمح الله لو صار شيء ولا شيء امورك اوكي. صح. بعد خلينا نشوف. ما شاء الله يا الاتراك. ما شاء الله يا الاتراك. عشان تطلع على هناك. ما شاء الله يا التعليقه الجايه. يسار لا يسار. ايوه روح يسار. ما شاء الله يا الاتراك. شكلك انت اشتريته عشان الاتراك. عدل. حلو. عدل ايوه عدل. بعد يلا يا ماجد. ثقيل ثقيل. بعد يا ساهر. ثقيل ثاني ايوه. يلا روح. لا حلو. تقدر. خليها ثالث. ثقيل ثالث. جرب ثقيل ثالث. اي شيء سلطه اي شيء. بس يلا ادعس دعسه واحده. هنا حيجرب. تاني ايوه تاني ايوه. هو بيقول بيس ولا ثاني؟ طبعا المفروض يطلع الثالث ثقيل. ثاني ثالث. ايوه صح هذا ثالث. ارجع ثاني. يا ابويا ثقيل ثالث. طالع ثالث هو. كان بقى تكه ويعلق. هذا ثاني ثقيل. لما تطلع روح يمين شويه. تعال الحين كيف انت بس ثقيل ثالث. شو الوسخ. يقول لي تعال هنا عشان القشعه تكون نص السياره ويعلق. ارجع ورا ادعس. يا اخي والله معاك جروب تحف اقسم بالله. طانيك. يلا روح. انا ما قلت لك ثاني. قلت ولا ما قلت؟ لا والله قلت. بس انا قلت له ثالث. انت قلت ثالث. ايوه قلت له ثالث. والله جد. ايش؟ اول خفيف. لا يبغى تورك هو. اول خفيف ما حيقدر. لا مش الدرجات دي يا باشا. ايش؟ كفو. روح اقلب روح. يلا نمشي. يلا. يبغى لك صورة يلا يا سعد. اصبر. يلا ناخذ لك صورة. 1 2 3. يلا. والله مبروك يا تركي. عفريتة ما شاء الله تبارك. بس ناقصها شنطه. ترى انا بالعنيه عشان نجرب العفريت الجديده مدى كفاءتها. احسن. اير ان واير اوت. اير ان يعني هذه حقت الموتور حقتك والاوت. حاشي لغات يا This jack is designed انك تستخدم على ارضيه قاسيه، يعني احط تحت خشبه يمكن ما يعني صح الا صح ما في مانع. من اللي ترجم؟ هو مترجم. انا قاعد اترجم لك يا والله ادي ملوك اقرب بالله خليه ملوك. يلا ملوك يلا. ايوه ملوك. اذكر الله يا اخوان ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله تركي. لا عادي كله زي ما تركي علم. قلنا ما شاء الله. Stand rated at the proper. هذا يا خرا. كفل لك. شايف ولدك؟ شايف هذا TV for شغل الدبل.
والله خرب، والله خرب، والله انا اتوقع الحدود ما يدخلوا بريطانيا. والله بجد يقولوا له I don't understand, but I'm just saying it. الله يخس بليسك. واحنا جايبينك فزعه بالله. لا قول what you understand at least. I understand nothing. I'm just saying it. واي I don't like understanding stuff. عندي العده حقتي يا ماجد هلا. نعم بالله عشان العين يمكن هو مسوي نفسه. عشان العين يعني في البيت شغلك. الحسد. ايش يعني حسد بالانجليزي؟ والله ما اعرف. حسد؟ ايه والله ما اعرف، هو يعرف حسد. أقول لك روح سكول. ايش هو الحسد بالانجليزي؟ تعرف حسد؟ يعني واحد يعطيك كذا عيون اي. والله يا اخي. I try. لا مو اي لا. لا مو اي تو. هذا اي تو اي، هذا ان في اي ان في واي ان في. حسد يعني انفي؟ يمكن اللي يتقصد. يا اخي لا تسوي لي ام في. يا ملوك ايش يعني ام في؟ ولا يمكن ما عندك الكلمه دي؟ تعرفها ولا ما تعرفها؟ You know it؟ لا لسه بدري عليه، ما يعلم الصغار ما يعلم الكلمه دي. ما علم ما يتف. انت ما رحت مع بريطاني؟ لا ما رحت معاه. ما يبغى له قطع. خلاص هذا خرب صار من هنا. 14. لا كنت معاه بس اخر سنتين. 14. ها؟ ايوه هذه لازم تنقص. نسيوا الكفر اللي فاصخ هناك وجالسين يطقطقوا في العفريته. طيب ليش ما تستخدم الثانيه عشان ما تجرح المسمار حقك؟ اوكي زميلي تركي مين هذا؟ راح مسار كذا ما عملنا. جير اوتوماتيك. سيارة تركي ولا كنت زرقاء. ايوه حلو مع دول الشده ما نبغى مره. هذول ولا هذول بعدين. طفي موتورك. خلاص ايوه شيلها الموتور سيارة معجز. يلا يلا شيل. يلا شيل صديق ودي بيت. ثقيلة اقسم بالله ما توقعت. شوف دحين تقعد تتشرر علينا تقول ماني قادر اطلع مخبار عشان العفريته. ايوه لسه بحذر لكم او شيء. بكم اشتريتها؟ بكم؟ بكم؟ والله نسيت. 1500 بالشحن تقريبا 1000 ونص. الشحن لحاله اصلا ب 400. ايوه هي قيمتها تقريبا 900 الله لا يشتكر لك. روح اقلب. حط الكرتون في الكرتون. يلا يا استاذي. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله. ثقيل بس مريح ما شاء الله تبارك الله. ترى وزنها اقصى حد 3 طن، انت كم طن؟ 4. لا خاف. حتنفقع. اظن 2.7. بس ايش الحد؟ والله ما اعرف. واحد ديسكلاين. روح ما ادري عاد اتصرف. روح لا ما يقول طق. اخر شيء. بس هذا لا باقي. يمكن لسه خلي الموتور يعبي هواء. استنى ملوك ايوه صح سوي. اعبر عن ابوك. جيب الكريك ولا ايش؟ حد عنده كريك جاي؟ والله كلكم هنا. والله جنب أليم. كيف حالكم يا شباب؟ يا وصل. كم بعدوا انتم؟ والله يا اخي انا بتعب انا يا اخي والله ما يصير. ما شاء الله ابو تريكه عده متكامله ما شاء الله. بنشري. كفو. لازم نرقيه. والله غبي والله. نفس الوجه لما المحبط طبت السيارة. والله نفس الوجه اللي طبت السياره على قول ما تز. طب خليه يعبي هواء. كذا يفك. ايوه وتقدر تقويها. دعسه خفيفه وبعدها دعسه ثقيله. معتز طلع الحبه. يعني جايب لك حبه 22 يعني اكثر من كذا والله شاريها عشانه ترى. كفو والله كفو. كل يوم تعال. الخشب عندك
قوية معتز. هذا اقوى شيء. لا مو اقوى شيء. مو اقوى شيء. خلي يعبي هواء، خليه يعبي هواء الين يفصل. احد عنده خشبه يا شباب؟ لا والله للاسف. لا خليه في يفصل. واحد كان عنده. عند مين؟ انا كانت عندي من الفرح. في ابو فهد افتكر كان عنده خشب. ابو فهد والله يا شباب المفروض مدير ادي تعليمات للاعضاء. كفو المدير بنشري والله. يا مدير ادي تعليمات للاعضاء كل واحد يجيب معه خشبه. ابشر حبيبي. الله يهديك. تبي تكون حارة. اي خلاص. طيب هذا الاستاذ معتز. انا ولا انت؟ طيب لا هذا سناب. يعني اتكلم ولا ما اتكلم؟ اتكلم. اوكي. ايوه لازم يا اخي تعطي بعضا من اي معتز الكفر حقه فسخ. كل ما يتكلم معايا. هيا انت اتكلم يلا. طيب معتز الكفر حقه فسخ وخرج من الجنط. اللي يبغى له يشغله. يبغى السيارة تشتغل كمان. ما ينفع نشغل السيارة. اشبك عندي، روح اشبك عندي. يا الحبيب عشان البطارية. اخرج. قرب الجيب. ليه؟ هنا ولا هنا؟ هذا الجيب هذا انا قلت شغال اللي عندي. هذا حساس؟ انا لسه ما خلصت. ما هو شغلي. طيب اوكي. ايش تبغى تسوي؟ قول لي. التراب اللي فصل جنب يطلع. هذا الوحيد. ايش بقول كثير تراب. اي طبعا. عيد الحركة حقت ركبك. بالله يا عيد. قال لك على ركبك. انا السيارة هذه حطها يا رجال. كذا افك الصواميل بيدي. كذا مشتري جاهز ها؟ طيب يلا خلينا. دحين لين ساعة قاعدين نقول يا جماعة اللي معاه كريك اللي معاه كريك. انا كنت قاعد ايش اسمه قاعد ارفع. كنت قاعد اسوي حاجه ما طيب ادري. يلا. عنده ليور. لا مش الدرجة دي يعني. تركي اشتريت ليور. ايش فائدتك؟ طيب معتز نسويها بحق اللي اسمه ده اللي يفك الصواميل. ايوه. طيب يلا هنوقف تصوير يا اخوان عشان نبدا نكمل شغل مع الاخ معتز. حصلنا انه موضوع تعديل الكفر حياخذ وقت كبير، فقلنا خلاص نركب الاسبير وبعدين نروح نعدل الكفر. احنا جالسين نلفلف، جانا الرجل الطيب راعي الرانجلر وقال لنا هنا نبغاكم تفزعونا. قلنا له ابشر. السيارة شغالة ولا مطفية الفورد؟ لا لازم يكون شغال عشان الموتور. اي طفيه، شغل السيارة صح. لا هذا المعيار ماشي حالك. عيل جوا الكفر كيف؟ اي شوف كيف اختلف. ايش فيه دحين؟ معتز ايش فيه؟ ليه الرافعة يا اخي مرة واحدة بالهذا؟ انا هذا لك الحديد الله وكيلك. الله اكبر. هذه الاصلية؟ والله هذا جت معاها يا معتز. شوف كيف انطعج يا اخوان. حبيبي. هات. معتز شوف الليات. في حفار وراه. ابو يوسف امسك هذا. استنى ابو عزام. جيبوا هنا فوق الانتيك. ما يوصل. فوق الانتيك، جيبوا فوق الانتيك. العصير قاعد اقول لك من اول العصير الله يصلحك. خلاص روح العصير مرة. الدبل بيب هنا لا مو على البودي السيارة. هنا اي اقول له خذ موتور ينفخ فيه. حطينا العفريتة. هذا ما مش مار شيء، اخرم هذا بس. شغل سهل. طفي يا سهل. انفخ بالمنفاخ حقي يا. اللي عندك كفر معتز. خلي ولا خلاص؟ اذا رفعت خلاص. اي خلاص كفايه. شوف الطريقه عشان ايش؟ انا غير الطريقه.
نزل التراب. خل معتز. طبعا احنا استأذنا من صاحب السيارة انه نصور وقال ما عنده مانع. نزل التراب يا شيخ. دز يا سافر. لا لا خلاص خلاص. فك الجنب خلينا نستعرض المسدس حق لا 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 هذا انه دعسه واطي ترى على طول يشبك. خلاص خلاص خلاص. لا هذا لصق خلاص. دحين الموتور هذا ما شاء الله تبارك الله، اللهم صل على النبي جامد. والله ريحنا موتورك يا تركي. الله يعطيكم العافيه. موتورك ريحنا ما شاء الله هذا. لا لسه باقي. اي والله ما قصرت. من متى انتوا هنا؟ احنا امس والله. لا لا قصدي الفسخة هذه. لا ما بالساعة. بالساعة. ايش سوى؟ بالغلط نوفرته بالغلط. هذا يطق تقريبا على 25 30. اوه يطول يعني. اي هذا انا بجدله. طلع التراب شوية. خليه يطق. استنى لا فكرتك تفك. يا سلام. شفت كيف؟ ناروتو. شفت كيف؟ تراب عليه. شوف ضحكت يعني تعرفها. مين ما يعرف؟ انا اعرف ناروتو كمان. تعرف ناروتو انت كمان؟ ايوه ما شاء الله مبروك والله. انا اتفرج انمي. الله اكبر. ما شاء الله تبارك الله. خلاص. شيل افصله؟ نفصل؟ مدير نفصل ولا ما نفصل؟ ابي خلاص افصل خلاص. انت فاكو؟ ترى عادي، مين قال لك تخربها؟ هذا دخول وخروج. طفيها ولا ما طفيتها؟ دخول وخروج يا بني ادم. انتبهوا. لا يا قلبي هنا مكتوب ان. خلاص ما عليك لا. طب انت تتفرج انمي؟ لا ما اتفرج انيميشن. انا اتفرج اكثر منك. ايش يقول؟ اتفرج هذا الجيل القديم، انت ما لك شغل الموضوع هذا. وش هو هذا؟ انا افلام جزيرة كنز. اي والله اعداء؟ انيميشن يعني كرتون ياباني يعني. كرتون ياباني. اي الانيميشن يعني الكرتون الياباني. مو كرتون هذا. لا تشوف كراتين مليون. ايش العز الكرتون الياباني؟ عنز. والله هذه جديدة علي. تعرف يعني شنو؟ لا والله ما اعرف. ترابا اكلا. معتز الله يصلحك كلها صار تراب. المدخل. طيب شنو بالعربي؟ يا الله يكرمك تسلم. الله يسعدك حبيبي، الله يكرمك ان شاء الله. بالله تعال معاك هذا حق الهواء، مقياس الهواء معاكم؟ اوكي مقياس الهواء. ايه هذا عنده مقياس هواء. وين مقياس الهواء؟ ممكن نقيس عشان نشوف الفرق بس بين الدعسة الواطية والدعسة العالية. هذاك دعسة عالية اللي هو 275 70 16. ايوه ايش هذا؟ ايوه عندي خبر مو كويس بالنسبة لي. البلف ودع. ايش يعني؟ البلف قاعد ينسم. لا يمكن الابره يا الابره يا لا قاعد احرك البلف ينسم. اسمع يا ولد. في الكبوت حق تركي. شيك على الابره. 23 ونص. ها؟ بريان ما شاء الله هذا لحم ايش؟ طيب وين مبروك القدر الجديد يا ابو عبد الله.
هذا ايش هذا؟ السلام ابو عبد الله ضبطنا. بالله؟ دقيقة انت فين رايح بالقدر هذا لحالك؟ لحالك القدر؟ لفه واجي اكبر من لا شوف كل شوية ابو تقعد تاكله من لا تعدم القدر يا حبيبي بفلوسنا القدر. اي هنا ترى حطينا هذا الصفر هنا. كده اوكي تفضل كل القدر. طيب تعال يا سعد تعال. سلام صباح الخير. اي والله انت زيي؟ كويس. هلا والله في وسع. تعال والله في. جيب الصدر يا ولد. صباحكم كل خير. اليوم الثالث في مستورة. نبدأ إن شاء الله بوجبة فطور ولا معفشنة ونتوكل على الله. كذا تكون متابعينا الأعزاء انتهت رحلتنا في مستورة خميس وجمعة وسبت. أتمنى أنه يكون المقطع عجبكم ونال على رضاكم، وأتمنى أني أشوفكم إن شاء الله دائما مستانسين مع قناة القوة للدفع الرباعي 4 ويل درايف. حط لايك يا الرابع واشتركوا في القناه. ارفع صوتك. حطوا لايك اشتركوا في القناه. شوف اللايك لون احمر ها، بس القلب احمر طق لايك واشتراك. اشتراك قال انا كذيب يا ابو يوسف. دائما خلكم على الاول واحرك اجلك حبيبي. ونحب نقول سلامات لابو احمد. اعطيهم واحده ايش؟ ديسلايك. ايش؟ ديسلايك. لا مو ديسلايك ديسلايك. ديسلايك؟ تعرف انا ثقافتي بالانجليزي. اي مره كلنا إيه ديسلايك يعني كذا. لا؟ يعني ديسلايك. لا اعطوني لايك. لايك وبس انا عارف انت اصلا قصدك لايك بس مع هذه اللي في خدك. انا احسب ان ديسلايك يعني تدوس على اللايك. اوكي هذه لا هي مع الخد كمان مع الضربه في الخد. إيه الله يعينك. المهم لا تسمعوا كلام ابو احمد. اعطونا لايك، واللي مو مشترك يشترك وفعل جرس التنبيهات. افتح. كانت رحله جميله وممتعه حبيبي. ان شاء الله تكون انبسطتوا. وجودك الاجمل حبيب قلبي. تحياتي لكم، نستودعكم الله في امان الكريم.